أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله سبحان الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله سبحان لو هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم. अहबाब ज़िंदगी इंतहाई खूबसूरत अंदाज के साथ